السلام عليكم متابعين القناة. بعد انقطاع عن التصوير لفترة دامت حوالي 14 يوم أو أكثر، ما مصورين بالمحمية. اكو أمور صارت بالمحمية راح اليوم نصورها في هذا الفيديو ونحكي عنها. طبعا مثل ما قلنا بالبداية انه هاي الشكر برصاص الدماء هاجرمو والفحل الريمبو، هذا شنو انطلنا؟ خلينا انطلنا normal، هذا مثل ما تشوفون هذا ال normal، هاي امه وابوه يمه. وانطلنا banded، ما شاء الله كلش حلو هذا ال banded، وهذا اخوه هم normal، normal عادي، وانطلني banded هم عادي. هذا مثل ما واضح في المقطع. فيعني تقريبا انتاجهم كلش حلو. مستقبلا هذا اللي واقف على عظم الحبار ان شاء الله راح نستفاد من عنده، راح يكون انتاجه للشكر برصاصي كلش مهم، او عنصر مهم بانتاج الشكر برصاصي هذا، لان هو اصلا banded بهاري، فراح يفيدنا بالطبقة مال الشكر برصاصي. ايضا دول يعتبرون دماء هاجرمو. العش كلش حلو ما شاء الله، ومثل ما يقولون جا حسب التوقعات. ايضا عندنا هنا قلنا بيضة، يا الله بيضة جواها 3 بيضات. ما شاء الله. طبعا هاي على وجه بياض هاي النثية. هنا عندنا التركيبة هاي هنا التركيبة rainbow والأم banded هاجرمو ما شاء الله. نشوف انتاجهم شنو. طبعا مو واضح، خلينا هسه مو واضح شي، بس شكله normal. هذا أكثر شي واحد أو أكثر واحد بيهم واضح، بس ما فقسني البيضات كلهم، أو العفو فقسوا بس واحد ما لقيته ميت. هذا الإنتاج ماله. هذا الزوج هنا ما أنتج، بيض مرتين من صار شجار هو وهاي من شمرة البيض بعد ما أنتج. هنا يعني جاي يجهز ان تدخل بياضة بس ما تبيض، ننتظر ونشوف. هم طبعا اثنين هم الانتاجي، وبصورة عامة كله من انتاجي ما عدا هذا مو انتاج. انتظروا نشوف، وان شاء الله خير.